السلام عليكم. تعادل النادي الافريقي اليوم مع الملعب التونسي في الهادي النيفر 0-0. تعادل في طعم الهزيمة كالعادة، لا مردود لا كورة لا شيء. ماتشوات كيما ذوما قبل كانوا يتربحوا facilement، توا النادي الافريقي في اخر سنوات ولا يلقى صعوبات في الاطراح هذوما. اليوم كالعادة بال effectif هذا بنفس الوجوه راك ماكش تمشي لبعيد. راك ريت زوز ماتشوات كيما سليمان ومن بعد ماتش ستاد، اليوم ماتش صعيب، ديما الاطراح صعيبة في الهادي النايفر. ما ثم شيء، ال club اليوم مشيت عبارة ماركيت présence نتاعها وخرجت يعني match nul وما ريناش لا كورة لا شيء. بالوجوه هذه راك ما تنجم تشوف شيء. الزعلوني، معتز الزمزمي، خضراوي، ايت مالك، راهم هذوما ما عندك وين باش توصل بيهم. ماهمش الجوارات اللي باش يهزوك باش تلعب على التيتروات ولا باش تمشي تلعب في l'Afrique. جوارات لا شخصية لا شيء، اعطيهم يماركي présence نتاعو، شهريته ماشية، هذاك شنو يحبوا هما. ماتش كيما اليوم ما تريش حتى زوز باسات، لا فرص لا شيء. ثم لاعبين زايدين في ال club. فهد المسماري وقتاش باش يوري روحه؟ جاتو قداش من فرصة، يلعب في ال club étranger ومتكلف على الفريق كأجنبي وما رينا شيء. ثم جوارات في ال club خويا الزهر اللي عندهم، كان جا عند عباد اخرى راهي عملت القهر في حياتها وراهي عملت كاريرات كبيرة على الاخر. واحد كيما غايث الزعلوني الزهر اللي عنده يكسر الاحجار. عمناه شكون ال concurrent نتاعو اللي معاه؟ عزيز الغريسي، يعمل ligament وقت الغريسي طالع والناس الكل تستنى فيه، يعمل ligament يقعد السيد وحده يتخرتل علينا. السنة كيف كيف نجيبو arrière droit باهي اللي هو من جرجيس حسام حسن رمضان، كيف كيف عدى زوج ماتشات باهين، ماركة اللي ما صارتش في ال club، arrière يماركي وما عملهاش الزعلوني في 4 سنين، وعطاه assist، وقلنا هو arrière باهي جا لل club باش ينسينا باش يغطي البلاصة هذيك. ايش يصير؟ يعمل ligament. غايث الزعلوني حاسه عامل حرز، انا عامله للي يجي concurrent نتاعو تصير له حكايه. عامين ورا بعضهم كيف كيف اللي يجي باش يلعب معاه يعمل ligament، يقعد هو باش يتحفنا بالمهارات نتاعو. وكم ريتو الكره بالراس نتاع الملعب التونسي، الفرصة اللي نحاها على الشامخ، شوفوا غايث الزعلوني ركزوا معاه فاش يعمل. كان عطاوه واحدة مصوره وخرج تصويره نتاع اكسيون مش normal، يصلح فوتوغراف. الراجل طالع بالراس وهو قاعد بجنبه وراه، مش حتى بجنبه، ال placement نتاعو غلط. الساعة لازمك تبدا مع اصحابك نفس ال placement وانت تعمل ال couverture خاطرك arrière تدخل l'axe تعمل couverture، هو اللي قاعد وراه. الراجل طلع بالراس، الحمد لله gardien parade باهي عملها، خرج بها الكورة. القدام هاكم تشوف، كان خذا كورة ودخل لل 18 normalement يا passe retrait لاصحابه واحد باش يعمل يضربها في ال défenseur تخرج corner. هذا اللي يعمل فيه غايث الزعلوني، عنده 4 سنين في ال club، لا assist لا بونتوات، ما ثم شيء، يلعب في ال club من غير concurrent. خويا هكايا صدقني ال club ما تستنى شيء. جايك match derby والعباد تعلق في امال واللي يحب يقص تسكره. الكورة فيها logique، ما عندكش ال minimum انت تو في ال club، ما ثماش ال minimum، ثماش 60% جمعية واقفه، ما ثماش في les compartiments الكل، في ال défensif وسط attaque. l'attaque نتاعنا ما يعمل شيء، ما يقلقش، لا يخبش لا يدبش. راكم ريتو ماتش كامل، سي ايت مالك تجيه كورة طق طق يمدها l'adversaire ويرجع. الخضراوي كيف كيف، كين زومبيري عاقدين فيه النوار عنده 2-0. هذا دور المسؤولين، كيفاش واحد عنده 2-0 ياخذ صفرة بالطريقة هذيك؟ الصفرة اللي خذاها كرة في ال touche، مشي حط ساق وضرب l'adversaire، يعني كرة ميتة، صفرة. يعني باين السيد حفظ الدرس، يقول لك صايب عليا م stress وواحد ودربي جاي وكلامات، ناخذ صفرة أنا نرتاح ومن بعد نرجع في طراح اخرين. هذا خاطر ما عندكش اداره. كي جا عندك ادارة كاسحه يتعاقب ال joueur اليوم خاطر الصفرة اللي خذاها مجانيه. فما شيء في ال club وسطكم تشوفوا كالزمزمي خويا، صدقني لا كورة عطاها صحيحة اليوم، كل كورة ياخذها لل adversaire، كل كورة ثم coup franc في الاخر مازال 30 secondes، مازالت عمل coup franc اللي بحذا touche من الحيط، يعني كانت نجم تعمل الخطر ولا تجيب بونتو في الاخر. يعني ما نلوموش هو، اللوم اللي لعب فيه، اللوم في الهيئة اللي تفرج. équipe كل club يلعبوا فيها جوارات هكاكا، على الدنيا السلام خويا. ما الجمهور ما يستنى شيء، سني match derby وعباد تمشي 40,000 ثم logique في الكورة، عبد خير منك خير منك. L'effectif نتاعهم و effectif ال Club لا مقارنه. تشوف الوسط اللي فيه هو اوغبيلو، كوناتي، ودراشكون، وساس وقدام البلايلي ودراش، وانت شوش عندك؟ ايت مالك. تحب تقارع جمعيات هكاكا بايت مالك والخضراوي شواط؟ ما نلوموش شواط، الظهر اللي هو هاز l'attaque نتاع ال Club الكل، هاز ال Club على ظهره هو وعلي يوسف. الزوز هذوما كان جاو في جمعية أخرى يطلعوا في l'Afrique. تو انت ستاد مشيت طلع في l'Afrique بجوارات des étrangers ما يعرفهم حد، حتى هم ما يعرفوش رواحهم، اما تندا ودرا شكون وكامارا وندايا ذا اللي جايبينه جديد، خاطر فما عباد عندها تعرف تشري. في ال Club لا، التسمسير، نفس وكلاء الاعمال يجيب لك هو الو عندي زوز، عندي بالا من l'Afrique، يجهز اللي تحب هكاك. ال Club للاسف يتسير نادي الافريقي في وقتنا هذا. المسؤولين الكبار اللي كانوا قبل من عزوز الاسر، من شريف بالامين الله يرحمه، تو في ال Club عباد خويا يمشيو شكون يمكمك اكثر، اللي عندك باي في الصفقة هات وميسالش تو نشريه. كيما محمد شوكان عنده عامين في ال Club، اوكي يجي يترين على روحه 10 ملايين ولا 15 مليون شهريه، ما لمسش كورة حتى مرة وجابوا به. ايش باش نقول لك؟ الحقيقة ما يبشرش الشيء هذا. match derby نجمش نحكي عليه تو، خاطر ما الحقيقة ال Club ماهيش في ال niveau اللي باش تعمل لك ماتش كبير، وهذوما ما همش الجوارات اللي يتعمل عليهم، surtout في رادس. راكم ريتو سليمان جات ومرقت فيك في رادس، ما نجموش يلعبوا قدام باش يتعبى ستاد. انا الطراحه هذوما تعبى فيهم ستاد مع النوعية هذم تاع الجوارات، انسى، باش ما تقولوش هو يفول. صعيب باش تربح بالجوارات هذوما، شخصيتهم ضعيفه، من الزمزمي الخضراوي للزعلوني، نفس الوجوه هذايا. ايش باش نقول لك خويا؟ ان شاء الله جاي.